Bon كل اسكواس ان شاء الله نتسد غير ذي غوزمور تزد نبرزي حرقنا نزكويهند صوت الزمور المعصرة. اتفق الحال ان شاء الله القرا ولا شي فلاون مازال اسكواس ان شاء الله ثاني في كدار ربي القبل ولاش القرا ذي فلاون ان شاء الله اي دي شي عربي ان شاء الله العالية كل اسكواس ان شاء الله نجمع بالبيع. Mais à partir le 15 يبداو كاع الناس parce que هذاك هو وقت تاع الزيتون، parce que اللي يجنيو مع الاولين هذوك ما يجيبش الغلة بزاف حتى يطيب. Normalement كي يطيب يجيب الخير والبركة. مع الاولين يجيب 4 لترات 5 الشكاره 25 كيلو، mais à partir le 15 وطلع الفوق يجيب حتى 6 7 لترات الشكاره 25 كيلو، parce que علاه طاب. كنا مرحبا يسون غير ذاك تعاوينين غير مع عشرة تعاوينين. كنت نسكن les qualités نتاع الزمور ديا. Normalement la région نق معروفة في زمور الزيتيس c'est la meilleure اندي تبغوث روحت ازموري الزيتي ثوارثيرا معروف. ال ministère نتفلاح قريد الشاهد يعرض الزيتين نق قلا ولاية تيزي وزو زات 38 les sociétés الزيت داك الجزائر يبا يديكلاري الزيت نخ c'est la meilleure الناس الزيت من زون يعرض ثاني مزورو. على الزيتون القرية هذه وكل القرى تاع la région يجيبوا الزيتون عندنا، لان المعصره معصره تقليدية، الزيت نتاعها هايل ومليح ياسر. على هذيك تروحوا للاوتوماتيك ما يحبوش يروحوا للاوتوماتيك. هاك تشوف الحوش كيف راه، كان السمع ما كانش بزاف على كل حال، ولكن العوامل يكون الخير كبير، وهذه هي.